سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وصحة وسلامه يا ربي، والصحة هي اهم كل شيء. اليوم غادي نقدم معكم فيديو صراحة مختلف على جميع الفيديوهات، ماشي نقولوا جميع الفيديوهات ولكن على هاد الفيديوهات التالية اللي درت، يعني نتاع الروتينات نتاع يعني الدار، الجميع، الكوزينة، الطياب. هذا حاولت اليوم ندير شي حاجة، يعني شي حاجة بحال اللي غادي نهتم بنفسي، نقولوها بهذه الطريقة، يعني كل واحد كيف يقول. يعني كاين اللي يفكر غتهتم بنفسها صاي غدير les masques، هذا non، غادي نحاول ناكل هكا شوية صحي، غادي نبدا يعني النهار غادي نحاول شوية نديها شوية في راسي، غادي نخرج ناكل على برا نتغدى. اليوم صراحة ما كاينش الطياب، ما كاينش الجميع، صراحة قهرنا اللي نديروه اليوم. صراحة اللي غادي نديروه اليوم نوليو نديروه غدا. هي مزيان الدار تبقى مجموعة، ولكن كل نهار بنادم ايمل وايعيا شوية، حقاش الناس خصو il faut vivre، زعما راه حنا عايشين، ما يمكنش داكشي، surtout اللي عنده الدراري صغار ما غاديش يمكن الدار غادي تبقى parfait، ما يمكنش ما تقدرش تبقى تابعه الدراري، لا هادي دير هكا، غتخليهم يعيشوا، خليهم يعيشوا الطفولة ديالهم، خليهم هذا معليش راه ضروري غادي يرونوا، راه داك حقاش راه هكاك حتى حنا ما كنا صغار، ما يمكنش غادي نخليو ولادنا يكونوا مرتاحين، ماشي نحاصروهم ولا هادشي اللي بغيت نقول لكم. donc نحاول بما امكن نجمع deux fois par semaine، يعني داك ال ménage ضروري، داك ال ménage à fond يكون مرة في الشهر ولا مرة في 15 يوم، على حساب ال moral ديال الواحد وعلى حساب الصحة ديال الواحد، واش قد ولا ما قدش. لا كنت الحمد لله وما مريضه ما والو، يعني مرة في داك ال 15 يوم. لا كانت الواحد ما مساليش، ما عندوش الوقت، مرة في الشهر داك ال ménage à fond، وجوج مرات في السيمانة يبقى يجمع. مثلا حنا في نظن حتى المغرب عندهم هاد القضية هادي، الاربع ما يقراوش الدراري، وهذا انا اكثرية تلقاني انجمع، بحال مثلا ولادي عندهم sport الصباح وندخل الدار انسالي بكري، يعني مع داك 11 نكون مثلا في الدار، يعني اندير ال ménage ديالي، نطوي الحوايج. انا البنات عندي ما عرفت عندي مشكل مع la machine à laver، كل نهار يعني واخا ما غنديرش ال ménage واخا ما غنجمعش الدار ضروري عندي طوي الحوايج. سمحوا لي على هاد الصداع، غادي مع دابا راه قريبه للسرجم وهذا راه الكاميون داز. donc voilà غنكمل لكم. نديرو جوج مرات هكا في السيمانة نديرو. انا مثلا ندير لما درت ندير هكا الاربع ولا السبت والحد، ماشي السبت والحد بجوج مرة، يعني اما السبت اما الحد. donc نحاول نطوي هكا الحوايج نهار الاربع نجمع. لكان عندي مثلا تبدل نتاع les draps ندير، لكان عندي ça dépend. يعني بحال مثلا هاد ال week-end هذا ما قدرتش نشارك معكم vraiment، بقيت درت le tri نتاع les affaires الدراري. donc غنخرج دابا نضرب دويره هكا في Yves Rocher ونشوف شنو كاين ولا في شي مغازات، ومن بعد غادي نمشيو نتغداو انا وراجلي والوليدات، وان شاء الله نتوما معايا، ونتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساونيش من like و partage، وكثرت عليكم بلا بلا. يلا نخليكم نديرو دويره نبدلو. كنت غادي نمشي ل Yves Rocher البنات ولكن ما قدرتش. donc allez vite. Des manières entre la solvenière et les fruits exotiques. Moi, j'ai vu les البنات ضربت بكم دويره في ال marché هكا يكون في المدينة من 4 ل4. المهم وهنا خرجنا العائلة كاملة غادي نتغداو في واحد le snack، صراحة يدير الماكلة زوينة تركيه. نخليكم معايا. هنا البنات الصراحة بقيت مصدومه. هنا اختي جاها واحد لوكم، المهم عائلتها من البلاد جاو عائلة راجلها وجابوا لها شوية الحلوة، وانا كنت موحشه الحلوه. قالت لي c'est bon غادي نصيفط لك شوية دوقي. كنت مسختي على واحد le produit نستعملو في شعري من l'Espagne كي غاستاز رخيص بزاف على هنايا، يعني هنا دايرين ال double نتاع الثمن. donc كومانديتهم من l'Espagne. فاش قلت لها صيفطيه لي وقالت لي غادي نصيفط لك هكا طبيصل د الحلوة دوقي تنتيا، وراكم عارفين البنات. donc هذا هو ال produit اللي خديت. عاد نرجع لكم الحلوة. ماسك بحال الشابوان هنا داير 50 اورو ولا ما عرفت، ولهيه داير 20 اورو، يعني 19 اورو. و le sérum حتى هو كذلك ومثال. المهم النص نتاع الثمن. donc هادو هما les produits اللي خدات ليا اللي وصيتها ليهم، وعطوها معها les échantillons هكا راكم عارفين. غنشارك معكم حتى mille-feuille. mille-feuille قال لك الخير مني ايجي في مره. donc ما يجاني هاد ال collier راجلي au même temps مشحال هادي موصيه على ميلفاي وما يلقاش ميلفاي، فيما يمشي ما يلقاهاش، واليوم لقاها. ناري البنات ما قدتني فرحه بحال اللي عندي العيد الكبير اليوم، عرفتي عزيزه عليا بزاف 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 هاد ميلفاي. قلت لكم البنات هذا هو les produits اللي كومونديت، صراحة غزال غزال. هاد le sérum تاع la nuit خداتو لي je pense 29 اورو، وهنا داير 50 اورو. وخدات لي bon صيفطت لي un petit cadeau avec un pyjama، elle est juste magnifique البنات، فنه فنه فنه، très très chic classe، صراحة تجي في اللبسه اكثر من رائعة. donc هذه هي البيجاما اللي جابت اللي صيفطت ليا، وصراحة غزاله غزاله غزاله، انا عجبتني. بالنسبة للحلوه البنات لقيتها محلولة، لقيتها كلاو منها، تخيلوا تصيفطاتها مع la poste وحلوها، هادو ڨور يعني ماشي عرب ولا، في la poste البنات، في la poste وحلوها وكلاو من الحلوة. تخيلوا معايا j'étais dégoûtée، يعني كلاو منها عرفتي تقريبا النص. bon c'est pas grave، alors ما عندي ما نديرها، ما شتهاش، كان عليا كشتها داك الساعة كهضرت معاه وكما شديتش ال collier، donc شديتها معطلة. هذا هو المشكل اللي وقع ليا. نخليكم البنات. et donc voilà البنات غادي نشارك معكم الصراحة العشاء ديال اليوم خفيف، حقاش تغدينا مزيان في سناك كيف شفتوا، ودرت un gâteau هكا ب les fruits rouges و accompagné درت حدا هكا داك fruit de passion. قلت ضروري شي نهار غادي نشارك معكم هاد الجوج وصفات، صراحة ايجيو زوينين، لا la soupe ولا الكاطو، ضروري ما نشاركهم معكم بنان. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم البنات بزاف بزاف الناس اللي ايشجعوني، وما تنسوش بارطاجيو الفيديو اللي ما مشتركش في القناة يشترك، وشكرا لكم. غنخليكم ونقول لكم فيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. وهنا غنشوف مسلسل تركي اللي متبعاه سميتو فريد. à bientôt.